راسي وعيني دايما صاحية، أطبخ وأربي وأقول النصيحة، وعيلتي دي عندي بالدنيا وريحة. وأنا زيتونة فندي سيد البيت والتدبير، دوري من شمال وأوفر في المشاوير. بس يا ويلي لو زيتونة كشفت المستور، ترجعني لورا وتلففني في طابور. وأنا مخللة هانم السكر شقاوة، بين ماما وبابا أنا طعم الحلاوة. بسأل كتير وبحب ألعب ودادي، أنا فرحة البيت وزيتونة فؤادي. عيلة الست زيتونة، يوميات وحكايات، معلومات مفيدة وأحمد كل الأوقات. بنحبكم وتحبونا في كل فيديو جديد، صحتكم في لمتنا وده الفرح الأكيد. عيلة الست زيتونة. مساكوا قشطة يا ولاد حارتنا، يا رب يومكم نادي وكله خير. ايه يا عم فؤاد، القميص بتاع زيتونة فندي خلص، أصله قاطع بيا ومستني البدلة عشان يروح بيها الشغل بكرة. يا فتاح يا عليم، ايه الصوت اللي طالع من بيت الست جرجيرة ده؟ دي الحارة كلها اتلمت. يا فتاح يا عليم، يا رزاق يا كريم، مالك بس يا حبيبتي؟ جرى ايه يا ست جرجيرة؟ مالك طالعة زي الوابور كده؟ هدي نفسك ليركبك السكر يا أختي. لا يا زيتونة، دي قلة قيمة، دي ناس ما تعرفش الواجب. بقى أنا الست جرجيرة اللي بوزن بلد يتعمل فيا كده؟ يا دي الشيلة يا دي الحطة، أنا دمي بيغلي. عارفة يا حبيبتي، كنت قاعدة في الصالة فاتحة الشباك بتهوى، وقاعدة أنا والراجل جرجيرة فندي بنشرب شاي العصاري بالنعناع، وبخيط له زرار القميص اللي اتقطع، وبظبط له بدلة الترقية. أصل زرجيرة فندي عقبال عند حبايبك، اترقى وبقى بشكاتب في المصلحة. ألف مبروك يا حبيبتي، يتهنى يا رب ويجعلها كدم السعد عليه. بس برضو ده كلام يزعل، ده انتي تفرحي وترشي ملح. يا أختي ما هو ده اللي حصل، الفرحة ما تمت. وأنا بضم الإبرة سمعت جارتنا اللي في الوش أم شعر منكوش بتكلم بنتها في تكات. البنت يا عيني شعرها بقى زي ليفة المواعين، خشن وواقع ومقصف. وبتقولها إيه؟ بتقولها يا بت يا فتكات، روحي الصيدلية هاتي علبتين برشام غاليين للشعر عشان شعرك يطول ويبقى حرير. طيب والست درجيرة زعلت ليه؟ ما البنت عايزة تصلح حالها وتتجوز يا حبيبتي. تتصلح بالكيماويات يا زيتونة؟ تاخد برشام يهري معدتها ويجيب لها أوجاع في الكبد عشان يطول شعرها؟ وأنا موجودة؟ أنا جارتها اللي في وشها. دي أصول الجيرة؟ بدل ما تخبط علي وتقولي يا ست جرجيرة يا خبيرة، إيه الحل في المصيبة الكبيرة؟ تروح تدفع دم قلبها في الصيدليات؟ حقك علي يا حبيبتي، الناس الأيام دي نسيت الخير اللي في الأرض وجريت ورا العلب المتلونة. بس احكيلي، قولي للناس اللي بتسمعنا، ايه اللي الجرجير بيعمله في الشعر والبدن؟ اسمعي يا ست زيتونة، واسمعوا يا عالم يلي بتجروا ورا الوهم. علميا يا ستي أنا في مادة الكبريت اللي بتطهر الفروة، والزنك اللي بيمنع تساقط، وفي فيتامين ألف وجي اللي بيخلوا الوش ينور. بس أهم حاجة عشان الناس تستفيد هي طريقة الغسيل. يا عالم يا ناس، الجرجير ما يتغسلش بمية بس، لازم يتنقع في مية وشوية خل لمدة 10 دقايق عشان تقتل أي ميكروبات وتتخلص من بقايا الكيماويات اللي في الأرض، وبعدين يتشطف مية جارية وينشف كده، تاكلي فايدة صافية من غير وجع بطن. يا سلام يا ست جرجيرة، بس قوليلي يا حبيبتي، هي حزمة الجرجير لوحدها هتخلي الشعر الخشن ده ناعم؟ يا زيتونة يا فهمة، الجرجير ده الأساس، بس عشان النعومة تبقى حرير تضربي حزمة جرجير في الخلاط مع معلقة زيت زيتون وشوية زبادي، وتحطيهم ماسك على الشعر ساعة واحدة بس. الزبادي بيرطب وزيت الزيتون بيلمع، والجرجير يغذي البصيلة ويخليها تطلع شعرة قوية وناعمة
زي الحرير الرباني. شوفي بقى الخلطة دي، لو اتعملت مرة كل أسبوع البنت فتكات دي شعرها كان هيبقى ديل حصان يجر عربية. بس نقول ايه في البلحة الخايبة اللي بتستغل الطبيعة وتستسهل السموم؟ ولا يهمك يا حبيبتي، احنا خلاص فهمنا الدرس. يا جماعة، الجيرة مش بس سلام وكلام، الجيرة إننا نسأل أهل الخبرة. والست جرجيرة النهاردة قالت لنا الخلاصة: الصحة في الخضرة، والجمال في الطبيعة، والبرشام آخره وجع قلب وتعب معدة. الله يباركلك يا زتونة، انتي الوحيدة اللي بتفهميني. يلا يا أختي، هاتي حزمة جرجير من القفص ده لزتونة فندي، خليه يرم عظمه عشان البدلة الجديدة تريق عليه. يا حبايب قلبي، زي ما سمعتوا النهاردة من الست جرجيرة، الأرض دي فيها كنوز إحنا غافلين عنها. الجرجير ده مش مجرد خضرة بناكلها جنب الفول، ده صيدلية رباني ببلاش. عايزة كل ست بيت بتسمعني تحفظ الفوايد دي زي اسمها. أول حاجة، الجرجير فيه كبريت وزنك، ودول أعداء تساقط الشعر، بيخلوا الشعرة تمسك في فروة الراس وما تقعش بسهولة. تاني حاجة، هو منجم فيتامين ال، وده اللي بيخلي البشرة ناعمة وصافية، وفيتامين جي اللي بيقوي المناعة ويحميكي من البرد. تالت حاجة، الجرجير بيصفي الدم من السموم، يعني كأنك بتعملي غسيل لجسمك من جوه ببريزة واحدة بس. وقبل ما امشي، فكروا دايما في كلمة الست جرجيرة: اللي يزرعه تحت السرير يفضل طول عمره في خير. بلاش نجري ورا البرشام والكيماويات اللي بتهري المعدة، وتأكدي إن ربنا خلق لنا الدواء في الزرع اللي طالع من الأرض. وما تنسوش يا حبايبي، الجرجير يتغسل بالخل والمية عشان نضمن نظافته. والخلطة اللي قلنا عليها جرجير وزبادي وزيت زيتون دي مفعولها سحر للشعر الخشن والمقصف. يا رب تكون حلقة النهاردة خفيفة على قلبكم ومفيدة لبيوتكم. استنوني في الحلقة الجاية مع حكاية جديدة من حكايات عيلة الست زتونة، وفي رعاية الله وأمنه يا غاليين. وخلصت حكايتنا النهاردة، بس لسه اللي عندنا كتير. استنونا كل يوم معلومة جديدة من عيلة الست زيتونة. هنضحك وهنتعلم معلومة طعم زمان. هتوحشونا لحد بكرة، هتوحشونا بس اوعوا تنسونا واستنونا بكرة في نفس الميعاد مع عيلة الست زيتونة. لا لا لا.